مركبين جنبي. بابو فاتي لا أسي وقم بيو إلا رشتي رفن ما رشتي. أنا خلاص ما رشتي فكتي وقم بلا. نبليت لو. الموك يجوشي أسري هم بلا. إيش نايم رشتي أسي لو من بمين جارسكم بمرشتي. أنا بدأت رايم. ناس تبسط من بمشتي رابين. هو ممكن يسوق. هذا رقمنا مكرك نوعي نلاقي. إيش لا هري بسنا رشكم نهش دي ميش نو أبوك من النيوز. هو أبوك من الأشتي تقرأ. بس يلا سي. يسوهنا أما كان يبقى ظالم واسمه ميرا خو أيكم وإسلام. فلا سمي حروب بينا. عنو بقسو ميرو أمي